شاء الله مسلمين مسلمين هذا الله سبحانه وتعالى، وهو القران الفيصل بين المجتمع. ابو محمد، السادة والمشايخ، الديوان، رجال امن، يحمل صفتين، هم سيد ابن رسول الله ومن عائلة كريمة، وهم صفة المنصب، وكلهم ان شاء الله اولاد حمايل وطيبين. واحنا اللي قاعدين بهذا المضيف ولا قاعدين بذاك المضيف، كل احنا عنواننا المعروف، وكل احنا عنواننا الستر، كل احنا عنواننا نحمي الناس من الاضرار. وفهم انهم مسؤول، ترى مسؤولية على الانسان اللي الله سبحانه وتعالى مطية جاه ووجه ويبخل بها بها مسؤولية امام الله، يوقف غاد يوم القيامة. فيا ابو محمد، احنا هلا طلب المعروف، واللي يريدون الشيوخ والسادة والسيد ابن عمي البطال لازم يتنفذ، ولكن بعض الضوابط احنا بخدمة الجميع. احنا السيد وشع قريبين من الحدث، لان احنا ال صالح، العمر رفاقتنا وعلاقتنا وهنا، حج جميل اخونا، حج صباح خاننا، فاحنا ما نفرق بين حج جميل وحج صباح، احنا نريد ضوابط.